هادشي باش كيعجبك الزلزول اصاحبي، حط لك كواري. شوف العسل، خاصك غير تكون ناضي وتماركي. ودابا طاح مع الصيباري الناضي، الصيباري لعاب joueur bonne qualité واعر، وحطها deuxième poteau. حنا في القراع عرف باللي الصيباري مع الطلور، donc حطها ليها الله الصيباري هذيك رجع الله يتقد معاه ويعطيها، وداك الشيء اللي دارها. شوف نحطها خويا ناضي، الصيباري ناضي اخويا، واعر والله الا واعر بالله. شي هنا الزلزال شي باش كيعجبك، كيقرا ال terrain، قرا دابا هنا طق بالي الصيباري راجع الله، شاو تفرد بها بوحدو. واش باش تعرف السيباري ناضي، راه فين ديما يضربها الوسط. الوسط شنو كان يوقع؟ كانوا هنا شي شحال ثلاثة ديال les défenseurs تقريبا في le champ visuel ديالو بحال هكا، كون ضربها كتضرب في شي واحد لابد. واش مشى دار؟ قنتها، ضربها في القنت كاع. شوف فين حطها، حطها في القنت. لا الكوله اصلا مدرك بهذوك les défenseurs ديالو هو، وواخا كاع كون ما كانش مدرك حتى باش يمشي يجبدها ما يجبدهاش، ما يقدرش، قنتها ليه بزاف. بطبيعة الحال الاحتفالية ديال الصيباري عشير، هادشي ملي كيدير بودلال.